قاتل أسطول أرمادا الإسباني. انقلب عليه الإنجليز بعد أن ساعدهم في حربهم، فهرب إلى تونس وهناك أشهر إسلامه، فأصبح اسمه يوسف الريس. ولشدة ذكائه وحنكته وازدياد شهرته حاولت بريطانيا إعادته إليها، لكنها فشلت مرارا وتكرارا. واليوم نعرفه كقرصان شرير سرق وقتل وظلم، فهذا ما وصلنا من هوليوود. أما الحقيقة فهي غير ذلك. فما هي القصة الحقيقية لقرصان الكاريبي؟ حرب الأرمادا. لا يعرف الكثير عن طفولة جاك سبارو، إلا أنه ولد في عام 1553 ببلدة فاريشام في جنوب شرق إنجلترا، ينحدر من عائلة فقيرة تقطن المناطق الساحلية، وكان منذ صغره يحب الطيور، فلقب بجاك سبارو التي تعني بالإنجليزية العصفور. بدأ مغامراته كبحار يعيش من صيد الأسماك حتى عام 1588 حيث قامت الأرمادا الإسبانية بالهجوم على إنجلترا، وكلمة الأرمادا تعني الأسطول العظيم الذي لا يقهر. وكان رد إنجلترا على هذا الهجوم أنها منحت تراخيص قرصنة للصيادين لمقاومة الهجوم الإسباني وللهجوم على سفن إسبانيا المحملة بالذهب من العالم الجديد. وكان من بين هؤلاء الصيادين الذين حصلوا على ترخيص رجل يدعى جاك سبارو، الذي أصبح من أخطر القراصنة في ذلك الوقت لشدة ذكائه وحنكته في الإبحار والتصدي للسفن الإسبانية. لكن ومع وصول جيمس الأول إلى العرش عام 1603 بعد وفاة الملكة إليزابيث الأولى وانتهاء الحرب مع إسبانيا وخسارة الأخيرة الهيمنة البحرية لصالح إنجلترا، مما جعل القرصنة عملية غير قانونية، الأمر الذي أدى إلى انقطاع عمل القراصنة. وتم تقليص دور جاك ليعمل كبحار عادي في البحرية الإنجليزية على متن سفينة تسمى ليونز ويلب، لكنه لم يقبل وبحارته التوقف عن العمل بالقرصنة بعد أن اعتادوا على الحياة المليئة بالمغامرة والإثارة والأموال الكثيرة من الذهب الإسباني. انقلب جاك وقراصنته على البحرية الإنجليزية واستولوا على سفينة صغيرة تزن 25 طنا كانت راسية في بورتسموث. بعد ذلك انتخبه قراصنته كزعيم لهم، فكان جاك أول قرصان منتخب في التاريخ. يصفه المؤرخ غريغ باغ قاد تمردا وهروبا جماعيا من سفينته، واتخذه المتمردون قبطانا، وسرق سفينة من الميناء وشرع في مسيرة القرصنة. يوسف الريس. أبحر بعد ذلك إلى البحر المتوسط وتنقل بين الكثير من الدول الساحلية، وفي عام 1706 وصل جاك إلى السواحل التونسية وعقد اتفاقا مع قائد القوات الانكشارية العثمانية التونسية كارا عثمان، فعرض عليه خبراته البحرية مقابل حصوله على موطئ قدم على سواحل تونس. استقر في تونس وأعلن إسلامه بعد عدة سنوات من تواجده فيها. سمى نفسه بالريس يوسف أو يوسف الريس، وامتنع عن شرب الخمور بعد إدمانه الكبير عليها. أصبح بعد ذلك قائدا لأحد الأساطيل البحرية التابعة للبحرية العثمانية. بعد رحلته البحرية الناجحة في البحر المتوسط زادت شهرته، فأصدر الملك الإنجليزي عفوا عنه، ولكن جاك رفض العفو وانضم البحارة المبعوثون بالعفو لأسطوله، مما جعله بطلا لدى الكثير من الإنجليز وخصوصا الشباب. جراء ذلك تعرض لمحاولة اغتيال من قبل أحد رجاله بعد تلقيه رشوة لقتله، غير أنه نجا منها وأصبح أقوى من قبل. فقرر الإنجليز اغتياله عن طريق بعض الكتابات والمسرحيات المغايرة لحياته ومواقفه، إلا أنه وبحسب وصف الأوروبيين الذين كانوا يزورون تونس فقد كان حسن الخلق وينفق على الإنجليز القاطنين بها. تزوج أثناء حياته في تونس من فتاة إيطالية من صقلية تدعى ياسمينة. في الربع الأول من القرن السابع عشر تعرض العالم لموجات من وباء الطاعون ومات بها الملايين، كان من بينهم يوسف الريس أو جاك سبارو. وانتهت بموته حكاية روبن هود البحر
حيث كان بعد كل عملية قرصنة يقوم بتوزيع المال على الفقراء، وقد سمى إحدى سفنه بجون الصغير تيمنا بروبن هود، وجون الصغير هو اسم صديق روبن هود. بعد عقود طويلة وتحديدا في عام 2003 قامت شركة والت ديزني بإنتاج سلسلة من أفلام قراصنة الكاريبي التي لاقت نجاحا كبيرا على امتداد العالم وتجاوزت أرباحها 4 مليارات دولار. كان بلا شك من أهم أسباب نجاح السلسلة هي شخصية جاك سبارو التي قام بها الممثل الأمريكي جوني ديب الذي رشح لجائزة الأوسكار، غير أن هوليوود قد شوهت شخصية جاك سبارو الحقيقية فلم تظهره على حقيقته ولم تتناول قضية إسلامه وتحوله لرمز شعبي ملهم للشباب الإنجليز. لقد ألهمت هذه الشخصية الكثير من صناع الأفلام، ولكن لم يظهرها أحد كما كانت. فهل تعرف أحدا مثله لم ينصفه التاريخ ولا السينما؟